والله يا خاي اش هاد الشيء هذا؟ حشومه والله الا حشومه. الله يا خاي اش عندك؟ واش مريض في العقل ديالك ولا كيفاش؟ واش هيدا الناس كيديروا للعالم؟ واش هيدا الناس كيهزوا هاد الراية؟ انت اللي عندك 1.5 مليون شهيد، واش هيدا كدير الراية هيدا؟ واخا يكون العلم ديالك او لا ماشي ديالك، انت مسؤول، انت général، انت commissaire، انت مسؤول في هاد الدولة هادي، ما خاصكش تعمل هاد العلم هكا واخا يكون ماشي ديالك. اي دولة طويها صاحبي، قول له لا ما نقبلوشي، ما نهزوشي، ولكن يتعمل له هيدا تشبر هاد العلم ديال فلسطين ولا شي هذا وتسيبو، حشومه صاحبي. واجي ندوزك عندنا حنايا وتشوف العلم كيفاش كيدير الاحترام والتقدير. نتوما ما عندكم لا وزن ولا هيبة ولا حتى وزه. شوف شوف، اجي ندوزك لعندي، اجي لعندي اخوتي. ها حنايا شوف شوفوا صاحبي الامبراطورية المغربية. شوف تمتع لي صاحبي، تمتع لي جدك. شوف شوف الطاويه كي دايرة، شوف شوف وعا بشوية عليك، ويلي ويلي بشوية عليك. شوف لي شوف لي يا صديقي، شوف شوف الطاويه، شوف التحية، شوف ما سيدي التحية، ويجي قدامه بشوية ومطوي وبلاتي عليك، بلاتي عليك يا وليدي. ها انتوما راه كاين فرق ما بين ديالكم وديالنا. دابا نشوفوا داك الناس اللي كيقول لك البارح واه القيامة، واه جندي جزائري بالمظله، جندي جزائري بالمظله، ها هو جاي، جندي جزائري هو بالمظله، طاطا شي طاط، فين جاي؟ بلاتي راه يطيح رجليه كيشالي، بواق ها هو، ها هو ياس قطع وسط الضو، تقطع علينا الضو المروك طاح، وهاد نايضين كيصفقوا عليه طا طا. اش عاد تصفق، اش عاد تصفق اودي، راه ساخف تما خانا، راه لا حول له ولا قوة الا بالله العظيم. كملت. شوف شوف اخوتي بغا يقلدوا. شوف انا شوف البروتوكول كي داير، شوف العود وشي ليا بابا، والطوموبيل كي دايرة ديال العسكر وهذا ومارشني والشارع وكلشي مزوق. الناس يبغاو تقلد، بغات تزيد القدام. ها هو الشنقريحه تابعنا بعينيه كيشوف واش كيصورني ولا ما كيصورنيش كيقول. الناس باغية تقلد، الناس باغية توهم راسها بانه هو راك بحال الملك، باغي توهم راسها راك بحال الامبراطورية المغربية. شوف ولدي وليدك. شوف ودابا خوتي ندوزو عند الناس الشرفاء، الناس اللي عندهم قيمة وعندهم وزن. شوفوا الناس انا، شوفوا الناس، ها شوف شوف، دخول السي محمد العربي، دخول. ها حنايا شوف شوف ياك يا وليدي، شوف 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 انا للملكيه البروتوكول ديال السلاطين. شوف اخاي تمتع لي اخاي، دير عويناتك اخاي، شوف الاصل وشوف النسخة والتقليد. شوف لي اخاي، تمتع لي اخاي ديالي. شوف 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 الهيبة والقيمة والوزن والاعتراف، وتجي وتهبط النيف ديالك وتحني على سيادك. شوف لي الهيبة القيمة، الناس اللي عندهم القيمة. شوف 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يطول في العمر، الله يطول في العمر، الله يطول. تحياتي يا نعم سيدي. شوف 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 كيفاش انت باغي توهم راسك يا اهوك، باغي توهم راسك ملك، كيفاش باغي تقلد الملك؟ شوف الناس، شوف الاصل، شوف للناس، شوف واو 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 واو، شحال فيها من واو. تبارك الله تبارك الله، تحية لكم. شوف لي اخاي ديالي، شوف ودي. وعاد دابا مولاي حفيظ العلاوي كيعلق والجزائر باغية دير بحالهم، ما عندهاش مسكينه. غنسيب التليفون انا هذا هنا ونبدا نهضر ونتكلم دابا. اخوتي والمغاربة والشعب المغربي، الحمد لله وشكروه بان زدنا في هذه الدولة هذه فيها الامن والامان والاستقرار. الحمد لله ما زدناش من هوك، حنا ولاد الاصل، حنا الناس اللي عندنا التربية وكنطلعوا بلا نسخه بلا. والمغاربة وحرافت لهم وجزائر حرافت لهم مساكن مرة، بغا يقلدوه تام ولا يحفظ العلاوي بالهضره والنطق ديالو، وباغيين يتكلموا بحالنا، ما صابوش بحالاش. واش عباد الله، البروتوكول ديال الملك محمد السادس هو البروتوكول ديال الجردان؟ ما يمكنش، مستحيل تقارن واحد اللي عنده السلالة ملكية، واحد اللي مقطوع من الشجرة ما عندهاش الجدر ديالها. ما يمكنش اصاحبي. راه شوف، راه الحمد لله تزدنا في هذه البلاد هذه فيها الامن والامان والاستقرار، الحمد لله ونعم علينا الله. كل شيء ولاد الاصل، ماشي حنا ما عندناش شي نسخه ولا نطفة اللي هي مجموعة ديال فرنسا وديال تركيا. لا سيدي، حنا هما المغاربة الاحرار. ودابا نخليكم تسمعوا اش غادي يقول هذا السيد دابا عاوتاني على سمعوا. سمعتيه بنادم.